واحد الريح كي داير، يا سلام. ما باغيش نخسر الفلوس، شكون اللي باغي يصرف الفلوس على الحبس؟ السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كيف حالكم يا أصدقائي الأعزاء؟ كما كتشوفوا حنا دابا في downtown Manhattan. نمشيو نركبوا ال boat، نركبوا واحد ال bateau كيمشي ل Staten Island، كيمشي فابور، نمشيو نجيبو فيه واحد الدويره. بدلوا الجو واحد شويه، شحال هادي ما بدلنا الجو. اللي كتشوفوا معايا ال secteur كيفاش داير، كما كتشوفوا معايا بان لكم كلشي مبلط، كلشي هنا راه كاينين غير هما، بان لكم حتى في les profils اللي كتمشى. ولهي غادي نمشيو نشوفو Staten Island Ferry، كيتسمى ال ferry، واحد ال bateau صغيور كيكون فابور، ما كتخلص فيه والو، كيمشي كل نص ساعه. So غنمشيو نضربو دوره تماك ونرجعو، شحال هادي ما ركبت فيه، فهمتي؟ So it's gonna be a good time. إيه كما كتشوفوا معنا احنا وصلنا، شو دابا ندخلو. سبحان الله، فابور و système على قدو خدامه. الخوت خصكم تعرفوا بانه راه système على قدو خدام، خدامه الناس اللي كتسيق، les sécurités، الناس اللي كتسوق، الناس، و for free، ما كتخلص والو، وكيخرج كل نص ساعه. شنو كل نص ساعه؟ يا Staten Island Ferry. كما كتشوفوا هو ال ferry هنا فين كيتسناو الناس، كما كتشوفوا معايا كبير هاد العجبه هذا. هنا محلات ماكله، هذا شو الناس كتسنى هنا. شحال بقى ليه الطواليط؟ راه كاينين الطواليطات هنا كما كتشوفوا، هادو ديال العيالات وهادو ديال الرجال. كما كتشوفوا الخوت هما خارجين من ال ferry، فغادي يخرجوا هاد الناس، غندخلوا حنايا من هنا. كما كتشوفوا هنا كنتسناو. شتي عندهم كما كتخدم، شوف في ال weekdays 12، 12 ونص، 1، 1 ونص، 2، 2 ونص، 3، 3 ونص، 4، 4 ونص، حتى ل 11 ونص ديال الليل. هذا في ال weekdays. في ال weekends 12، 12 ونص، كتحبس مع 11 ونص ديال الليل، 6 السوايع، 3، 3 ونص، 1، 2، same thing bro. او هذا from Staten Island، هذا from Manhattan. هادي مع واحد غادي وواحد جاي. ايه وهو الباب تحل، شوف الناس غادي، ها كلشي غادي. كل واحد منين كيدوز، كاين اللي كيدوز من هنا، كاين اللي كيدوز من لهيه. احنا غاديين دابا نشوفوا هاد ال ferry، عرفتي زوينه نمشيها فيه. عندما كما كتشوفوا في الكراسة. فيه لتحت، نشوفوا لتحت اش فيه. اوه فيه على برا، يا سلام، حياة سعيدة. شتو فيه بزاف ديال فيه الفوق والتحت والوسط. انت شت قداش تبارك الله. قام داخل بالبيكالا ديالو، فيه الطواليطات، شفتش كيبان نقي. اخونا هادشي راه بشكال العاود. هادي زوينه على اللي بغى يدور، فهمتي، يجي يجيب دويره مع فابور، ما كتخلص والو. ديما حاولوا ما امكن انكم تستغلوا المسائل تاع فابور، اي حاجه فابور سير استغلها، اذا شي مديوره فابور. وعندك شي واحد يقول لك انت cheap، انت ما باغيش نخسر الفلوس. شكون اللي باغي يصرف الفلوس على الحبس؟ حتى واحد ما كيبغي يصرف الفلوس. كما كتشوفوا معايا هنا الناس جلسات، هذا لتحت كاين الوسط وكاين الفوق. يا سلام، حياة السعيدة. Life jet. عندهم على برا هنا، عندهم mes amis كما كتشوفوا هذا راه الوسط، كما كتشوفوا راه فيه Dunkin' Donuts هنا، ما كاين حتى واحد كيخدم يمكن في النهار كما كتشوفوا معايا. هنا الوسط هذا، والوسط فين كاينين الطواليطات، ما كاينينش لتحت وما كاينينش الفوق. اجي نخرجوا لهاد الجهة هادي من الوسط. الفيلم كي داير هاد السيدة. عرفتي واحد الريح، الله الا تشهيتو لكم الخوت، عرفتي واحد الريح كي داير، يا سلام. الناس قاعدة، ديك الريح ديال البحر، الله. عرفتي شحال هادي ما شميت هاد الريحة هادي، الله. ايه كما كتشوفوا معنا حنا قربنا نوصلوا، هو غادي باش يدخل، شدوه ها بدا كيحل، غندخلو. هو الصراحة انا ما كنتش باغي نجلس ديك نص ساعة هنا، كنت باغي نبقى هنا، ولكن غندخل نوريكم هنايا كيفاش داير وال terminal هنا كي داير، ونتسناو ديك نص ساعة ونرجعوا لنيويورك. اصلا حنا باقيين في نيويورك، نرجعوا لمانهاتن. ها انتم كما كتشوفوا حنا راجعين عاوتاني ال retour في sur place. انا فيا ما يدوروا الليل وما كاين ما يتشاف تماك. شفتوا هذاك اللي جينا فيه، هذا اللي غاديين حنا دابا منه. عرفتي علاش بنادم كيجري؟ عطا الله الكراسة، عطا الله فين تجلس، فهمت اخويا؟ انتم عارفين شكون اللي كيجري وباغي يشد البلايص بحال هذا، راه عامر بشوية عليك. مالك اخونا، مالكم زربانين على ريوسكم؟ شفتوا هما راه تقريبا نفس الحجم وكلشي. يلا نشوفكم ملي نوصل. ايه كما كتشوفوا حنا وصلنا، ها حنا وصلنا رجعنا لمانهاتن. هما الناس اللي كيتسناو كما كتشوفوا معايا، حنا رجعنا. ايوا السلام عليكم. هذا كان فيديو ديالنا ديال اليوم. اللي بغى يمشي يجيب شي دويره تما كيمشي، اللي باغي يركب على الماء. واحد النصيحة، اللي باغي يمشي لتما كيمشي في العشية ملي كيكون داك الريح تاع البحر، راكم عارفين ديك الريحة تاع البحر زوينة. اللي بغى يشم ريحه البحر فابور ويمشي بلا ما يصرف والو. هاي هاد ال partie مزيانه. يلا نشوفكم في ساعة الخير والسلام عليكم.